وبعد قراءة أول صفحة تبدأ حكايتنا الخيالية وننتقل إلى عالم مختلف وزمن آخر. وبعد قراءة أول صفحة تبدأ حكايتنا الخيالية وننتقل إلى عالم مختلف وزمن آخر. جديد في قناتي مهتم بمحتوى تعلم رسم باحترافية لاتنسى اشتراك في قناتي تفعيل جرس ليصلك كل جديد في قناتي إن شاء الله. أتمنى أن يعجبكم فيديو. لا تنسى اشتراك ولايك وتعليق وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد في قناتي إن شاء الله.